من أكثر من الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. تهجم عليك الهموم والديون، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. إذا ضاقت عليك الأمور عليك بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، كنز من تحت العرش تسد 70 بابا من أبواب البلاء أقلها الهم.